بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا شافي الأمراض، يا ملك يا قدوس يا شافي الأمراض، يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض، يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض، يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض، يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض، يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض، يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض، يا مصور يا غفار يا شافي الأمراض، يا قهار يا وهاب يا شافي الأمراض، يا رزاق يا فتاح يا شافي الأمراض، يا عليم يا قابض يا شافي الأمراض، يا باسط يا خافض يا شافي الأمراض، يا رافع يا معز يا شافي الأمراض، يا مذل يا سميع يا شافي الأمراض، يا بصير يا حكم يا شافي الأمراض، يا عدل يا لطيف يا شافي الأمراض، يا خبير يا حليم يا شافي الأمراض، يا عظيم يا غفور يا شافي الأمراض، يا شكور يا علي يا شافي الأمراض، يا كبير يا حفيظ يا شافي الأمراض، يا مقيت يا حسيب يا شافي الأمراض، يا جليل يا كريم يا شافي الأمراض، يا رقيب يا مجيب يا شافي الأمراض، يا واسع يا حكيم يا شافي الأمراض، يا ودود يا مجيد يا شافي الأمراض، يا باعث يا شهيد يا شافي الأمراض، يا حق يا وكيل يا شافي الأمراض، يا قوي يا متين يا شافي الأمراض، يا ولي يا حميد يا شافي الأمراض، يا محصي يا مبدئ يا شافي الأمراض، يا معيد يا محيي يا شافي الأمراض، يا مميت يا حي يا شافي الأمراض، يا قيوم يا واجد يا شافي الأمراض، يا ماجد يا واحد يا شافي الأمراض، يا أحد يا صمد يا شافي الأمراض، يا قادر يا مقتدر يا شافي الأمراض.
يا مقدم يا مؤخر يا شافي الأمراض يا أول يا آخر يا شافي الأمراض يا ظاهر يا باطن يا شافي الأمراض يا والي يا متوالي يا شافي الأمراض يا بر يا تواب يا شافي الأمراض يا منتقم يا عفو يا شافي الأمراض يا رؤوف يا مالك الملك يا شافي الأمراض يا ذو الجلال والإكرام يا شافي الأمراض يا مقسط يا جامع يا شافي الأمراض يا غني يا مغني يا شافي الأمراض يا مانع يا ضار يا شافي الأمراض يا نافع يا نور يا شافي الأمراض يا هادي يا بديع يا شافي الأمراض يا باقي يا وارث يا شافي الأمراض يا رشيد يا صبور يا شافي الأمراض بسم الله الرحمن الرحيم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن يا رحيم يا شافي الأمراض يا ملك يا قدوس يا شافي الأمراض يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض
يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض يا مصور يا غفار يا شافي الأمراض يا قهار يا وهاب يا شافي الأمراض يا رزاق يا فتاح يا شافي الأمراض يا عليم يا قابض يا شافي الأمراض يا باسط يا خافض يا شافي الأمراض يا رافع يا معز يا شافي الأمراض يا مذل يا سميع يا شافي الأمراض يا بصير يا حكم يا شافي الأمراض يا عدل يا لطيف يا شافي الأمراض يا خبير يا حليم يا شافي الأمراض يا عظيم يا غفور يا شافي الأمراض يا شكور يا علي يا شافي الأمراض يا كبير يا حفيظ يا شافي الأمراض يا مقيت يا حسيب يا شافي الأمراض يا جليل يا كريم يا شافي الأمراض يا رقيب يا مجيب يا شافي الأمراض يا واسع يا حكيم يا شافي الأمراض يا ودود يا مجيد يا شافي الأمراض يا باعث يا شهيد يا شافي الأمراض يا حق يا وكيل يا شافي الأمراض يا قوي يا متين يا شافي الأمراض يا ولي يا حميد يا شافي الأمراض يا محصي يا مبدئ يا شافي الأمراض يا معيد يا محيي يا شافي الأمراض يا مميت يا حي يا شافي الأمراض يا قيوم يا واجد يا شافي الأمراض يا ماجد يا واحد يا شافي الأمراض يا أحد يا صمد يا شافي الأمراض يا قادر يا مقتدر يا شافي الأمراض يا مقدم يا مؤخر يا شافي الأمراض يا أول يا آخر يا شافي الأمراض يا ظاهر يا باطن يا شافي الأمراض يا والي يا متوالي يا شافي الأمراض يا بر يا تواب يا شافي الأمراض يا منتقم يا عفو يا شافي الأمراض يا رؤوف يا مالك الملك يا شافي الأمراض.
الجلال والإكرام يا شافي الأمراض. يا مقسط يا جامع يا شافي الأمراض. يا غني يا مغني يا شافي الأمراض. يا مانع يا ضار يا شافي الأمراض. يا نافع يا نور يا شافي الأمراض. يا هادي يا بديع يا شافي الأمراض. يا باقي يا وارث يا شافي الأمراض. يا رشيد يا صبور يا شافي الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا شافي الأمراض. يا ملك يا قدوس يا شافي الأمراض. يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض. يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض. يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض. يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض. يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض. يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض. يا مصور يا غفار يا شافي الأمراض. يا قهار يا وهاب يا شافي الأمراض. يا رزاق يا فتاح يا شافي الأمراض. يا عليم يا قابض يا شافي الأمراض. يا باسط يا خافض يا شافي الأمراض. يا رافع يا معز يا شافي الأمراض. يا مذل يا سميع يا شافي الأمراض. يا بصير يا حكم
يا شافي الأمراض. يا عدل يا لطيف يا شافي الأمراض. يا خبير يا حليم يا شافي الأمراض. يا عظيم يا غفور يا شافي الأمراض. يا شكور يا علي يا شافي الأمراض. يا كبير يا حفيظ يا شافي الأمراض. يا مقيت يا حسيب يا شافي الأمراض. يا جليل يا كريم يا شافي الأمراض. يا رقيب يا مجيب يا شافي الأمراض. يا واسع يا حكيم يا شافي الأمراض. يا ودود يا مجيد يا شافي الأمراض. يا باعث يا شهيد يا شافي الأمراض. يا حق يا وكيل يا شافي الأمراض. يا قوي يا متين يا شافي الأمراض. يا ولي يا حميد يا شافي الأمراض. يا محصي يا مبدئ يا شافي الأمراض. يا معيد يا محيي يا شافي الأمراض. يا مميت يا حي يا شافي الأمراض. يا قيوم يا واجد يا شافي الأمراض. يا ماجد يا واحد يا شافي الأمراض. يا أحد يا صمد يا شافي الأمراض. يا قادر يا مقتدر يا شافي الأمراض. يا مقدم يا مؤخر يا شافي الأمراض. يا أول يا آخر يا شافي الأمراض. يا ظاهر يا باطن يا شافي الأمراض. يا والي يا متوالي يا شافي الأمراض. يا بر يا تواب يا شافي الأمراض. يا منتقم يا عفو يا شافي الأمراض. يا رؤوف يا مالك الملك يا شافي الأمراض. يا ذو الجلال والإكرام يا شافي الأمراض. يا مقسط يا جامع يا شافي الأمراض. يا غني يا مغني يا شافي الأمراض. يا مانع يا ضار يا شافي الأمراض. يا نافع يا نور يا شافي الأمراض. يا هادي يا بديع يا شافي الأمراض. يا باقي يا وارث يا شافي الأمراض.
يا رشيد يا صبور يا شافي الأمراض. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا شافي الأمراض يا ملك يا قدوس يا شافي الأمراض. يا سلام يا مؤمن يا شافي الأمراض. يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض. يا مهيمن يا عزيز يا شافي الأمراض. يا جبار يا متكبر يا شافي الأمراض. يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض. يا خالق يا بارئ يا شافي الأمراض. يا مصور يا غفار يا شافي الأمراض. يا قهار يا وهاب يا شافي الأمراض. يا رزاق يا فتاح يا شافي الأمراض. يا عليم يا قابض يا شافي الأمراض. يا باسط يا خافض يا شافي الأمراض. يا رافع يا معز يا شافي الأمراض. يا مذل يا سميع يا شافي الأمراض. يا بصير يا حكم يا شافي الأمراض. يا عدل يا لطيف يا شافي الأمراض. يا خبير يا حليم يا شافي الأمراض. يا عظيم يا غفور يا شافي الأمراض. يا شكور يا علي يا شافي الأمراض. يا كبير يا حفيظ يا شافي الأمراض. يا مقيت يا حسيب يا شافي الأمراض. يا جليل يا كريم
يا شافي الأمراض يا رقيب يا مجيب يا شافي الأمراض يا واسع يا حكيم يا شافي الأمراض يا ودود يا مجيد يا شافي الأمراض يا باعث يا شهيد يا شافي الأمراض يا حق يا وكيل يا شافي الأمراض يا قوي يا متين يا شافي الأمراض يا ولي يا حميد يا شافي الأمراض يا محصي يا مبدئ يا شافي الأمراض يا معيد يا محيي يا شافي الأمراض يا مميت يا حي يا شافي الأمراض يا قيوم يا واجد يا شافي الأمراض يا ماجد يا واحد يا شافي الأمراض يا أحد يا صمد يا شافي الأمراض يا قادر يا مقتدر يا شافي الأمراض يا مقدم يا مؤخر يا شافي الأمراض يا أول يا آخر يا شافي الأمراض يا ظاهر يا باطن يا شافي الأمراض يا والي يا متوالي يا شافي الأمراض يا بر يا تواب يا شافي الأمراض يا منتقم يا عفو يا شافي الأمراض يا رؤوف يا مالك الملك يا شافي الأمراض يا ذو الجلال والإكرام يا شافي الأمراض يا مقسط يا جامع يا شافي الأمراض يا غني يا مغني يا شافي الأمراض يا مانع يا ضار يا شافي الأمراض يا نافع يا نور يا شافي الأمراض يا هادي يا بديع يا شافي الأمراض يا باقي يا وارث يا شافي الأمراض يا رشيد يا صبور يا شافي الأمراض بسم الله الرحمن الرحيم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين يخرج من بطونها شراب مختلف
مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء